معلم والله اليوم عيد عمال، ما لازم نيجي نشتغل. ايوه هي جديدة عيد عمال. وين انت يا اخوي باوروبا؟ عيد عمال؟ والله حسك باوروبا. ايش يعني انا مالي عامل؟ لا لا انت مالك عامل، انت خياط، اشتغل يلا. ايش هو هذا خبز؟ شباب اليوم في اضافي، ها جبت خبز، خبز تازه. شو؟ لك اليوم عيد العمال كمان مسائي؟ اخوي بس تطلع على اوروبا قال له عيد العمال وعيد الشجرة. احنا ما عندنا هون ايام. ايه برمضان خيو بعد العيد عم نعطلك يومين. بقى مو عطلناك يومين، لازم اسمعك فيهم لطول السنة. بكره بعيد الفطر بعيدك خلص، خلص ببطلك بعيد الفطر. ايش بتريد؟ والله شقتك حيوان، العالم كلها معيدة.